السلام تعني هبلنا خبركم تخاطاتلتي لسان تجارو زيناتنا يزعلت حزنا مصينا لنا فلما كن عند أنديار استاتهم شعبيانة تجري فقادنيا كم زخانة تحبير والكايتن حمورانا بتحت أوزر كم زوعنا تجلي نجيتها تردان مقطال تدالي من رم تباهيلا مستحازو تتأرتي كم مستفتحو تحبير شعبيات والصهاي جزءات مقود صعيبو 4 كيلو مجلس كم زوزات تجلي حوحات مولي أفلطاك توهاب مخانة تحبير زبلون قالتنا لونا حجر ما نفزرام فلما كنت شانلنا سبسكرايب مدلوتنا رما لايك نشيرن بمقار بيت سبيخونو سناي مكتتان شعبيان تجري فقادنيا كم زخانة تحبيرو أبز حجوان أب منكم راح تحوحات مرحت شعبيان بالعلوت مرحتي درجة ركبات الناقبرو كم زلون دا تجلس أيرك أبز غرب أوان شعبي أفن إذن زخانة أول سيدنا حوحات أفن إذن مخانو زنجرلو لفعتي تسفان كم زترخبوا زفلات أيام أزم توكلت حوحات توكلت شعبيان فيديو تقاريز أمنا بحزبي خلق أزجبروني حزبين كبر ملسنا مأكاب كم زخانة تنتن دا جلس إيركابو أتم تنتن بوليتيكا كم زجلس وحوحات هو شعبي حقا وتوكلتي نايتود بزي كونو سبات ركبات مجبارهم بفيدرال منجس هو سر لمن زخل سجم تفتنا ناجبرون النامرمرون كم زخانة جليس إذا كم زيلن نحلو شعبيان حوحات بالعلوت حلفت استمر حوج الله بملأخ زتثات الناجبرو كم زركبو في الفلات النحبر يركبو أزي استرد سرعة 4 كيلو دماز حزاز جبدو كم زسعنا زرخونا يحبري تيرد أبي أحمد بالسجن أورمان أب سلطان كصنحو زخولو كللات إثيوبيا نحدن انت واقعان أبي إثيوبيا حدوق انت قصيلن طرح كم زخونا مهراتي جلص أبي أحمد أب زريو زأكبو مسابة سلطانات بزلوان بقعش زتمرصون تيكونس ناي زخونا بيهر صليت سلازلوان سلطانو نخناوح سلازسرحون كم زخونا تفليت سلازدما أبي أحمد نسوز مرحون ودبل سجنان حزب إثيوبيا ناب كبيد قلولاو اتيامون حلو بزون نوان ميدياتات إثيوبيا تمعبل كم زلانا جلس يركب أزناي بلسجنا ناي ميديا وفرايزي كفل زمن عبي قلد مخانو ليك أونت قطبا بترجاجا كجلس صاني حمية إذا كم زيلن حلو شعبيان تجري فقارنيا كم زخانة تحبيرو بولك أمل خيساياس أفرق زمرح شعبيا وريرو كابز حزم ناي تجري جزاتات نهوز فقادنيا كم زي كونا كجلس أقانت أنحي حججن ورار سراوي شعبيا كاباد ما يكون كاب قالت وريرو زحزن جزاتات تجرين خواتس أبسط معنات كم زبص حان زرخونا يحبري تيرد بمسارات تسترخب حبريتا ورار سراوي شعبيا كاب جزات تجرين خواتس استجدد فيدرال منجستي إثيوبيا وتدرس قمتي كي يوسدل بمسجع كم زخانة تجلس الشعبية أضم خويناتي تيرتراون انتخونا كاباد ما موس أمالس حي معراب مالتي النابلك فكرك وانت أنا دهارجن سراوي تأودي أنت أنك قاتيلون السودان انتحدم ناو أمريكا محزن تاكم زقربا أمريكا دما سراوت إثيوبيا زقبرو زنبرا قسقس تطو كبل كم زعزتن زفلتي سلازي دما شعبية بورار زحازن جزاثات تقراي كملس استسمع معن سلطان حدقا كسعب زخل حيل مهلاو سلازي الرقا قزاي كبلو تنتنت بوليتيكا قليسا أيتن حمورانا بتحت أوزر كم زوع على تحبي بجبرين كنا ردمك أزود زمن راح صنفني حيل فان بورار سراوي الشعبيان بسراوي إثيوبيا أنت حزيل دحرم والسنة زخنا جزءات تجري تقص أصير كم زركب زفلات معراب تجري نمور تجري بقط أوان كدقف زخل سليت زفرية اللي بمقدرن زتعدل أن تخون حججن جنرال سراوي إثيوبيا أنت صنفني حيل تام حراني بحق هو كم زلوا كم معراب تجري استرخوا حبريته يرد حزب تجري بزخف لو مرر مسوات دمية تسألات تجري تجديدا وعلى بريتوريا كفر منتجا ورامكم مرحت تجرين سلطان كبرون إنه عالم يبالع سلازلهم أتي استمزابل حزبي هون أتي بورار تمنزع زول جزءات تجري ذكروا كم زسانة مهارات جليد بقيتها ترداز مرح جزيوي من محدار تجري نخلت عمتات مسمرح تحوحتنا بكبيد نحنح عتي قداي تمزابلتن قداي زي تورار جزءات تجرين بزملكة زربح سرح كم زي سرحة زفلت حججن حوحت بوليتيكا تجري تقوزات أرسل زلنا قداي أو تحت ورار تزركب جزءات تجري مفتح كراكبية تبغيله تثبيت إنها تجبر له كم زركب تجليد ما راح تحوحات أنا إيزفلت الكاذبل درق أكيدان مسزين زلنا يعلم حبيرو زي خيط درق بوليتيكاوي فلسفنا ننتحلوا جزءات واحد إنها تجري أب محل عوجز حشة جدا كم زصوتو في الفلات النواصي يركب إذا كم زيلون هلو قدام معرف تجري بزحت أرجزين نب علوان كم زمن لستحبيرو حجز ترخب حبريتا كم زجلس سراوي تجري إتي أبتعف زبصح وفرنت أنت كم زقط عللون ملء تجري نسعة كسابت توص كم زق علسن كم زحبرة تفريد سلازي دما سراوي تجري انت تخايلو بسلام تزي كوين دما ببرتا وقالس جزات كملس مخانو زرخبنا يوم اشتراوا حبريتا يرد
ንጌታቸው ረዳን ሙቕታል ተዳልዮም ነይሮም ተባሂሎም ዝተተሓዙ ተጠርጠርቲ ከም ዝተፈትሑ ተገሊጹ ነበር። ፕሬዝዳንት ጌታቸው ረዳ ሎሚ ኣብ ጉዳይ ሙኣስርቲ ተጋዳላይ ታደለ መንግስቲ ኣድሂቡ ሓደ ሓበሬታ ቀሊሓ ሓበሬታ ድማ ተጋዳላይ ታደለ መንግስቱ ሓላፊ ቢሮ ትራንስፖርትን መጓዓዝያን ትግራይ ኮይኑ እንዳገልገለ ዘሎ ኮይኑ ኣብ ኢድ መንጀሪና ዝነበረት መኪና ኣይሕድጋን ተባሂሎም ምእሳሩ ግለጹ ኢሉ እዩ። ነዚ ስዒቡ ድማ ብሕጊ ዘይኮነስ ብፖለቲካዊ ኣረኣዩ ከም ዝተኣሰረ ብዙሓት ወገናት ይገልጹ ኣሎ። ይኹን ዝበዝሑ ኣባላት ኣብ ጉዳይ ተጋዳላይ ታደለ መንግስቱ ቤት ፍርዲ ትግራይ ከም ዝተጋገየ ገይሮም ይቃልሓለው። ብተወሳኺ ድማ ነበር ፕሬዝዳንት ትግራይ ጌታቸው ረዳ እውን ኣብዚ ጉዳይ ሓሳብ ኣቐሚጧል። ጌታቸው ረዳ ኣብ ዕላዊ ናይ ፌስቡክ ገጹ ዘቃልሖ ሓበሬታ ከም ዘመላኽቶ ድማ ከም ዝስዕብ ጌርና ቅሪብናዮ ኣለና። ታደለ መንግስቱ ተኣሲሩ ዝብል ዜና ፍትሐ ብሔር ገበን ብዝብል ኣካዳሚያዊ ሞገት ንምብርህራ መፍታን ኣብ ትግራይ ዝነበረን ዘሎን ማሕበራዊ ሽግር ዝፈጠረ ሓይሊ ኣንጻሩ ዝተሰለፉ ዝመስልዎ ወገናት ንምንብርካኽ ዝኸደሉ ርሕቐት ዘይምርዳእ ጥራሕ እዩ። ኣብ ኢድ ሸፋቱ ዘላ መኪና እታ ኣብ ኢድ ፍትለ ዘላ ጥራይ ዝመስሎ እንተሎ ጌጋ እዩ። ዳርጋ ኩሉ ኣመራርሓ ውድብየ ዝብል ኩሉ ናይ ውልቀ ይኹን ናይ ገበርቲ ሰናያት መኪና ሒዙ ኣብ ከተማታት ዝሸፈት እዩ። ኣብ ከተማታት ዝሸፈተ እዩ። ፖሊስ ደው ክብል ኣብ ዝፈተነሉ ድማ እተን መኻይን ናብ ሓወልቲ ሰማዕታት እየን ዕቑባ ዝኣትዋ ክብል ዝገለጸ ኮይኑ ዓላማ እዚ ድማ ጎንፂ ንኽለዓል እዩ ይብል ታደለ። ኣብዝታት ዝገጠሙ ተደጋጋሚ ፈተናታት እውን ኣነ እውን ይፈልጥ ክብል ነቲ ህልዊ ኩነታት ይገልጾ። ተጋዳላይ ጅግና ጥራሕ ዘይኮነስ ኣብ ካቢነ ግዚያዊ ምምሕዳር ካብ ዘለዎ ኣባላት ብንእሽተይ ሃፍቲ ኣድማዒ ጥራሕ ካብ ዝሰርሑ ውሕዳት ሰባት ሓደ እዩ ብምባል ምስክርነት መሃብ ዝሃበ መኪና ካብ ርእሲ ሸፋቱ ፍትለ ኣይሕደካን ብዝብል 6 ወርሒ ምፍራድ ናይ ዳይነት ነፃነት መግለፂ ጌርካ ምውሳድ ዕሽነት እዩ ኢሉ ኣሎ። ኣብያተ ፍርዲ ነፃ ክኾኑ ይግባእ ማለትን ነፃ ኮይኖም ይወስኑ እዮም ምባልን ዝተፈላለዩ ነገራት እዮም ብምባል ሓሳቡ ኣቃሊሑ። በዚ ኣጋጣሚ ኣንጻር ፕሬዝዳንትን ምክትልን ቅትለት ንምፍጻም ኣብ ምድላው ዝተተሓዙ ተጠርጠርቲ ኣብ ሳልሳይ መዓልቲ ክሲ ንኽቋረጽ መነመን ኣብ ቤት ፍርዲ ጽዕንቶ ከም ዝገበሩ እንፈልጥ ስለዘለና ኣብዚ ጉዳይ እዚ እውን እተን ኣእዳው ኣይህልዋን ኣይብልን ክብል ናቱ ጉዳይ ዘልዕለ ኮይኑ ንተጋዳላይ ታደለ ድማ ዝኾነ ዝመስል ምኽንያት ፈጢርኩም ፍትሕዎ ክብል ፀዊዑ ኣሎ። ነበር ፕሬዝዳንት ጌታቸው ረዳ እቲ ቀንዲ ዘቃልሖ ዜና ድማ ኣብ ልዕሊ ፈተና ቅትለት ዝገበሩ ጀነራላት ክፍትሑ ተገይሮም ኣለዉ ክብል ገሊጹ። ቅድሚ እዚ ኣብ ልዕሊኡን ኣብ ልዕሊ ጀነራል ጻድቃንን ፈተና ቅትለት ዝገበሩ ኣመራርሓ ሰራዊት ከም ዘለዉ ዝገለጸ ኮይኑ እቲ ሓበሬታ ካብ ጌታቸው ረዳ ድሕሪ ምቅልሑ ድማ እቶም ኣመራርሓ ሰራዊት ከም ዝተኣሰሩ ክሕበር ቀኒያል። ድሓር ድማ እዞም ኣመራርሓ ሰራዊት ከም ዝተፈትሑ ባዕሉ ጌታቸው ረዳ ቃሊሓል። እዚ ድማ ኩነታት ትግራይ ናብ ዝሓመቐ ኣንፈት ይኸይድ ከም ዘሎ ዘመላኽት እዩ ተባሂሉ ብስፍሓት እንዳተቃልሐ ይርከብ። ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ስለመከታተልኩም ነመስግን። ሰላም።